وليدي عبدو، واو. ها يا خالتي وتجي عندي كناش تخاصك، هاو نطيب لك، هاو نحط لك، هاو نمشط لك، هاو نطفر لك، هاو نقردل لك، هاو ندير لك في الدنيا دنيتين، غير قبلي لي بوليدي عبدو. واك قبيح واك بنيتي، زعما الصبري والسكتي، بصح نقلشك بالمواكل كي تشوفي الطابله تنسي قباحه. الفايدة والحاصل، جبت لحبيبتي اليوم واحد الطارطه بالكريمات. شوفوا قلشتكم تاع الصح وبصحيح، surtout اللي يبغي يدخل في جديد، نقولوا حنا يبدل من الشونتي للكريمات. الفايدة والحاصل، وسموا بالله، بسم الله، وصلوا للنبي محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام، وما تنسوش تاع ال j'aime وتزهلكم الايام، امين يا ربي. حبيبتي الحية الاولى شتوني خدمتها هي ال sirop. هاد الخطرة ال sirop ما درتهاش حلو بزاف، درت كاس سكر، 3 كيسان ما، طرف تاع الليم، تخليه يطبخ فوق النار ربع ساعة وطفي عليه، تخليه يبرد مليح. هنا نجو باش نخدمو الكريمة الماريكانيه اللي تندار بالمارغرين والحليب المحلى المركز اللي هو النيسلي ما تفهموا. شوفوا المارغرين ماذا بكم اللي تخدموا بها، نقولوا حنايا التغليف ولا القطرية للحشو، هي كريمة الزبدة قطرية تجي شابه في الحشو. راني راح نخدم بال opaline، بالك تخدموا بال sole، بالك تخدموا بالماركه واحدة اخرى اللي نخدموا بها الكاطويات. خدموا بال opaline، هي البنينه تجي فيها la vanille. درت فيها 450 غرام تاع مارغرين. شوفوا ما تكون طرية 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 طالقه روحها، من بعد تجيك سايحه ما تقدريش تحكمي فيها، وما تكونش قاصحة بزاف من الفريجيدير اللي ما راكش رايحة طيقي، نقولوا حنايا تخلطيها بال batteur. نزيدك حاجة واحدة اخرى هنا، اش تديري؟ ماذا بك المارغرين تاعك تخلطيها في حيه مغوره عالية. انا كيما درتها في هاد الزلافه شوية غبنتني وشيطتني، كي قال لك خرجتني من عقلي، الا انا نطلع وهي تخرج لي من الزلافه، داولت خط على خطره نهودها بالمغرف، بصح ما عليش، normal تسلكيها كي تكوني وحدك في الدار. خلطي، شوفي تقعدي بال batteur ولا pétrin، يعني عندها ال pétrin راح تسلك، بصح نقولوا حنايا batteur مليح ماشي مليح، surtout كي يكون العبر صغير، وقت ال pétrin يبغي عبر كبير تاع كريمة الزبده. بصح زعما قلنا كي ديري batteur ديري في حيه مغوره عالية باه ما تبقاش تريط فيك وتخرج لك من الزلافه. تخلطي ديك المارغرين تاعك حتى تحسيها صايرة هي طلعت لك كيما شغل la mousse. كي تشوفيها طلعت لك مليح ديري لها رشه خفيفة تاع الملح وديري لها la vanille، مغرفه صغيرة تاع la vanille، وتخلطي تخلطي، شوفي كي تولي لك شغل موس. خليها شوفي على جهة، وجيبي لي هنايا غرفيه وجيبي لي ميزان. من بعد نقول لكم بزاف لو خواتاتي يسحقوا حواجه، تلفت لي الهضرة لساني نعقد. شحال من وحده فيكم تقول لي ام عبد النور الميزان كيفاش تخدمي به؟ دوك نقول لك لقدني هكا باخر الفيديو نقول لك كيفاش نخدم به، ساهل ما فيه والو داك الميزان. شوفي جيبي هنا الميزان تاعك، صح نقول لك دروك صح، وديري تدركي فضل تشعليه في ال numéro هذا في البطونه الحمراء، وديري ال tare. شو ولا ال tare؟ نقول حنا تردي الميزان تاعك لل zéro هكا، باه كي توزني ما يكونش عندك ميزان من قبل تولي فيه زيادة ولا، فهمتي؟ هيا ديري نقولوا حنا وزني داك النسلي تاعك. كيما هنايا خدمت انا بالنسلي المشري وخدمت بالنسلي اللي كنت خدمته في الدار وريتها لكم، اللي خدمتها لكم مع الكراميل. صاي ديري قد 400 غرام هكا، واحد 399 غرام، روحي 400 غرام مع 450 غرام تاع مارغرين. هيا تدخلي هذاك النسلي مع المارغرين، فهمتي؟ وتقعدي تخلطي، ديريه على زوج خطرات وراكي تخلطي بال batteur، تخلطي تخلطي حتى تحسي ديك المارغرين تاعك طلقت روحها ولات لك كريميه، نقولوا حنا طيقه بوشيها، طيقه تغلفي بيها، طيقه تمشيها، تجيك شابه وما تجيش تغم وما تجيش حلوة بزاف. كان يزيد فيها سكر glacé، كان يزيد فيها واحد 100 غرام تاع سكر glacé، شو تجي تقهم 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 تقهم، زعما تاكلي طرف الزوج ما طيقيش تزيديه. انا نبغي نخدمها هذه الكريمة الامريكية، نبغي نخدمها غير بالمارغرين هكا اوبلينا، ناكد ونعاود ماشي غالية اوبلين، ديال 25 50 100 فيها 500 غرام. ايا والنسلي تجي بنينه، تعرفوا تجي واحد البنه فيها غير السكتي. مين تخلطيها وتكملي ديريها كيما هكا في شكاير وجدي كاع صوالحك. المهم انا اللي خدمت معاكم اليوم الكريمة، نوجد معاكم تاني كيفاش نخدمها. الجينواز غادي نخليها لكم تحت الفيديو. انا على بها نخدم لكم الوصفات هكا وحدهم من قبل باه كي تحوسوا ليهم تصيبوهم وحدهم. كيما في الفيديو تاع اليوم راني خادمه بالجينواز اللي خدمتها معاكم تاع الورقة، خدمتها معاكم غير السمانه اللي فاتت ماشي بزاف، دوك نحطها لكم تحت الفيديو. انا هنا راني خادمه 3 تاع الورقات، صاي خدمت 3 وراقي وتشوفوا كي شابه. هذه ما تجيش فيها خمارة وما تجيش فيها محسن، تجي طالعه هذيك تاع الصفار وحدها وابيض وحده، تجي خفيفة خفيفة تعرفي طبقيها ما يصرى لها والو. ووجدت هنا الصوالح اللي باين نحشي بهم الطارطه، وجدت كريمة الزبدة، وجدت الكراميل اللي خدمتها معاكم من قبل، اللي خدمتها معاكم مع النيسلي هذاك، وجدت تاني الشيكولا تاع الطالع خدمت غير بالاوبتيلا، وخدمت درت هذاك ثاني ال fourrage تاع ال fraise ولا ما عرفتش هو، والله ماني عاقلة. الفايدة والحاصل، انا هنايا ما عنديش طبسي لي دور، عندي طبسي لي دور بصح جاي خفيف شويه. لو كان ندير عليه الطارطه هذه ثقيلة تميل ما تجينيش. هذه الطارطه تخرج داك الطبسي لي دور من داك الثقيل تاع الحديد ولا هذاك. انا ما عنديش، اش درت؟ قضبت السني تاع cuisinière، قلبتها على وجهه، درت كاع تاع هذاك الذهباني، وجيبي هكا الجينواز تاعك، فرشيها، قطعيها على حساب ال moule. هادو انا كاع اللي مقطعتهم على حساب هاد ال moule كيما هكا باه يجوا كاع كيف كيف. وشربيها بال sirop، ال sirop يكون بارد، ديريه في قرعه وديروه في قرعه. ماذا بكم كاع ما عندكش من هاد القرع، قد بالقرعة تاعك normal تقبيها كاع بالخدمي وقعدي نقولوا حنا شمخي بالك، ديري بال pinceau خاش تجغجغي كاع الدنيا. اش تديري هنايا؟ شوفي، كيما كريمة الزبدة هنا من تخدميها ما تسحقيش باش ديري طبقه خشينه. هي كريمة الزبدة فاه نسحقوها؟ تسحقيها باه تبني الحيط، نقولوا حنا ديريه في الحاشيه. علاه؟ باه كي ديري الحشو في الوسط ما يخرج لكش فيه الجناب، فهمتي؟ ديري هكا كاع على الساقيه كاع، كما نقولوا حنا طلعي الجدار، كما يقولوا طلعي الحيط، وفي الوسط ديري غير فتاته ومسحيها في طعمين، تحطي داك الحشو تاعي، نقولوا حنا ديري كراميل ولا ديري شيكولا ولا الجينواز، ما تشربلكش داك الحشو. الجينواز تقعد نقولوا حنايا بين الحشو وبين الجينواز تكون كاينه هذيك كريمة الزبده اللي ما تخليش، نقولوا حنايا، حوايج الجينواز ما تشربلكش داك الحشو. لا كي دايراتها كي تفهمي وما كيش تفهمي، وهي ما تكطريش منها باه ما تقهمكش تاني. هيا درت فتاة كركاع، درت الكراميل اللي كنت خدمتها معاكم من قبل، ودرت الشيكولا. هكا خلطي خلطي باش ولا ما توصلوش الحاشيه، ديروا غير في الوسط. الحاشية راه جاي فيها داك الحيط صاير داير. ومن بعد تعاودي تحطي الجينواز تاعك الزوجه، كاع راهي شابه وكاع. شوفي، تتشرب، تجي خفيفة خفيفة خفيفه، بصح دوك نقول لكم شحال تخلوها باش تجيكم مشربه غاية وتستغلوها. ها والله هي حنايا موالفين نخدموها من ناكلوها من الحق تاع ربي، بصح كيما نتوما اصحاب المشاريع وكل شيء تخدميها كاع كيما هكا، نقولوا حنا ديري لها الحشو وديري لها الكريمة وديري لها الصوالح وتغلفيها ببلاستيك ودسيها في الفريجيدير ليلة كاملة باه الجينوس تدي حقها في التشراب. ها ماشي تخدميها الصباح وتعطيها لها عشية تحسها ناشفه. ايوا واش كيف تشرب؟ تبري راسك، كاين اللي يبغي يشربها بزاف، كاين اللي يبغي يشربها غير تما، تبروا لسانكم. الفايدة والحاصل خيتي، كيما درنا الخبزة الاولى ديري خبزه الزوجة في الوسط، ما تكطش باش ما يجيكش تقهم. ها هي تجي تغم، هي تجي بنينه في الحق تاع ربي. زعما كاين هادي وكاين السويسريه تاع بياض البيض وتاع المارغرين. السويسريه تدي الوقت وتدي البيض بزاف. كاش نهار بالك نديرها لكم، الا بغيتو نحطها لكم، كاش مشكل نخدمها لكم في كاش طارطه. بصح هذه هي السهلة كاع، هذه تنجموا ديروها حتى في الصابلي تجي بنينه. شو ما تكثروش الصابلي، ماشي ديروا كاع 450 غرام، ديروا غير فتاته، نقولوا حنايا. الفايدة والحاصل خيتي، الطبقة الزوجة درت فيها انا غير هذا تاع القوطي، هذا ينباع كيما هكا، جاي كيما ال confiture، يسموه ال fruits. هيا وصاي، وهذه هي. والجينواز كاع التالية شمخيها على زوج تاع الوجوه من ومن، فهمتي؟ هيا وعاوديك شتي كاني نرفد فيها تقولي زعما الحاف راني نطبق فيه. شوفوا هذا الجينواز ما كاش اللي ما جربهاش وما نجحتش معاه، الحمد لله يا ربي. عليها راني ندعي نديك قالك في دعاوى الخير، وكثروا كثروا من دعاوى الخير، رانا نتمشاو غير بها بحاينك. ها بنيتي، دعوه الخير هي كي قالك راها سلموا نطلعوا به، توصلي به وين تبغي. هنا تغلفيها، هنايا اللي تغلفيها غاية الغاية بهذا الشفاف وتحطيها في الفريجيدير، ما تحطيهاش في ال congélateur. هاكا يتك بالكيه بالك ديريها في ال congélateur، surtout صحاب les commandes، من بعد تطلق لكم الماء، بالاكي وبالاكي. مع التالي انا هنايا ما بغيتش نغلفها بكريمه الزبدة باه ما تجيش تقهم، تجي تغم، خاطر انا دايرين من الداخل، ما نزيدش نعاودو نديروها من برا. راح نغلفها غير بالشونتيي. درت هنا الشونتيي صمتو لي غاية الغايه، كل واحد وكي يخدم. انا نديرها كيما هكا باه تجي شابه. الاولى درت 3 كيسان تاع الشونتيي مع زوج كيسان تاع الماء، نخلطهم بال batteur وتطلع لي ديك الشونتيي تجي ثقيلة ثقيلة ثقيله، حتى كي تولي نقولوا حنا طلصيها فوق هذيك الكيكه تاعك تحسيها تجيك حرشه. ماشي حرشه خاطر ماشي شابه، لا، حرشه على خاطر ثقيلة بزاف. انتيا غير بشوية مسحيها مسحيها مسحيها، من بعد دوك تشوفي كي غادي تجيكم حرشه، تحسوها كاع ماشي شابه. بصح من بعد كي تعاودي تدخليها في الفريجيدير وتزيدي لها طبقه الزوجة تاع الشونتيي، ديك الطبقة الزوجة تاع الشونتيي ما ديروهاش ثقيله، ديروها خفيفه، تجيكم رطبه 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 شابه. بصح ننصحكم حاجة واحدة اخرى، انا شوفوا لا تبغوا وصفات كيما هادو والله لا ندير لكم الطارطه بعجينه السكر، ندير لكم زعما كيما تبغوا ندير لكم. شوفوا نتوما لا تبغوا تعلموا دو الصوالح، خاطش كاين المخلقه مساكين ما يبغوش يعيوا رواحهم، كي قال لك بغوا الطارطه بالشونتي وقلب. بصح لا تبغوا هكا بالكريمات، كاين كريمة سويسريه، كاين صح الكاناج، وكاعكم تعرفوه كاناج، كاين شحال من نوع، ما كاش غير داك تاع الشيكولا وكاع. كاين. تبغوا والله ندير لخيتي، مكاش كاع مشكل، نوجد روحي هكا ونشري الصويحات وكل شيء، خاطر صوالحهم غاليين شوية كيف فاهمه. نشري الصويحات نخرهم على جهه، نهار اللي نعول ندير ونصور لكم ودعوة الخير وداك مكان. ها يا خيتي بالنيه، ديك الطاسه تاعي كي خرجتها من الفريجيدير مسحتها غير في الجناب هكا، كاش خدشه تاع زبدة ولا نقولوا حنا داك الكريمة هذيك، نقلعها غير هكا. من بعد نجيب ديك الشونتيي اللي طلعتها وديروا كيما هاك. هنا شي اللي حيه اللي غبنتني السني، شوفوا السني ودي تخيلي السني كي قال لك فيها متر ما عاد شحال فيه، ونخدم كي قال لك انا غير في نص متر تاع potager، تسمى به وليت ندور ب 66 كشفه. حسنوا عاوني والله لا راني نخدم في الضيق، والله لا راني نخدم في الضيق. زعما اللي عندها دعوه عند ربي تدعي لي، كي قال لك غدوه الخميس وعليه الجمعة والدنيا مجموعه، ربي يسيسحها عليا. ما والله راني ندير معاكم كي قالت لك الوحدة المستحيل باه نصور لكم. وشحال من وحده فيكم تقولي ام عبد النور صوري لي كوزينتك، ما عندي ما نصور لك في كوزينتي ميمه، حسني عاوني، انا عندي غير هذا الطريف نخدم فيه، نقولها لكم هكا نيشان وما عندي علاه نحشم من خيتي. عندي غير هاد القوينت اللي راني نخدم فيه، مزوقات لكم ودايرت لكم الورد ودايرت لكم ونخدم وحامده ربي والحمد لله، اللي ما نهضر اللي ما نقول اللي ما والو، فهمتي؟ السما كي قال لك غبني الضيق، الطاطا كي قال لك فيها ما عاد شحال، فهمتيني؟ نخدم فيها في نص مترات تاع الضيق والحمد لله يا ربي. يا كي قال لك غير ضيق الدنيا وماشي ضيق الاخرة وضيق القبر، الحمد لله الضيق في القلوب مهمتي. غير نخبر في خيتي وهذاك مكان. هنايا شوفوا كي طلصتها كاع بهذيك الشونتي دخلتها في الفريجيدير، خليتها يا ربي ساعه. من بعد كي خرجتها زدت عليها هنا الشونتي، هنا الشونتي هذه راهي خفيفه، راكم تشوفوا فيها كي راهي رطبه، زعما ما تهليتش فيها غاية ليسيتها غاية غاية، بصح راهي تبان رطبه وخفيفة. هنا الشونتي بات طلعتها بكاس شونتيي وكاس غير ربع تاع سميها لي كاس شونتيي وكاس غير ربع تاع الماء. ديروا الماء دائما في الطارطه تاعكم، ديروا الماء ما تطلعوهاش بالحليب، خاطرش نقولوا حنا تخافوا تحماض لكم ولا حيه ولا surtout اللي تغلفوا بها. وش كنت راح نخبركم تانيك يا رب، ايه الطاطا تاعكم صحاب les commandes كاع ما ديروهمش في ال congélateur. الا نتيا نقولوا حنا من دوك اللي تخدمي les commandes بزاف ولا تخدمي وعندك داك ال congélateur داك تاع ال négatif، نقولوا حنا اللي ما يطلقش الماء، تنجمي ديها تخليها يا ربي ربع ساعة 20 دقيقة بخاف تكون واجدة. بصح كيما حنا في الدار عندنا congélateur تاع glaçons ما طيقش تحطيها، خاطر من بعد تطلق لك الماء ما تجيكش شابه. و surtout لا درتو عجينه السكر يا مني تجيكم محوجه. هنا ما كان تشوفوا في الكاناش تاع الشيكولا، ما كان تشوفوا فيه جاني محوج كي سوات السعد. شوفوا خاطرش علاه انا هذاك الطاطا شتوها كبيرة، دوك نفهم خيتي كاش كاع مشكل. شتوها كبيرة كنت معوله نزوقها بواحد الزواق، وهذاك الزواق عاود بدلت الراي، شتا درت؟ نقصت من الطارطه وبدلت لها كاع الزواق كي قالك من دارا وجديد، فهمتوا؟ شتا درت هنايا؟ هذيك الشيكولا راهي كاينه واحد الماركة تاع الشيكولا، ما كان لها نقول لكم الماركة ومعروفة، بصح زعما ما ديريها، ما كي ديريها ما على باليش علاه ما راهيش تجي شابه، ما فهمتش. راهي تجي كي سواد السعد، جاتني حاشا ما كي نديرها وداك ما كان عندي. وزعما هذا الزواق درتو كي قالك اخر دقيقة، ما كنتش ناوية ندير هذا الزواق، غير من بعد بدلته ودرت الشيكولا في الوسط، درت ورده ودرت الحب اللي عليه الشيء، ودرت الفراشات في القنات، وهذه هي وهذا هو. بصح من الداخل كي نقولوا حنا الطارطه غير هي، غير راني منقصه منها برك. وانتوما ديروا على الكريمة تشادر الداخل، ومن برا باه غلفناها. بلاكو ديروا الشونتي وديروا فوقها عجينه السكر تطلق لكم الماء. الا عولتوا ولا بغيتوا كاش طارطه ولا كاش cake design، اختي الا راكي باغية كاش جينواز تاع cake design داك العالي، ندير لكم حبه ونصورها لكم وديرها خيتي هكا، نقولوا حنا تتفني شوية، تبدلي ديري دورو على دورو، عوض لي تولي تخدمي طارطه بالشونتي تولي تخدمي طارطه بعجينه السكر، ديري باربي، ديري هكا بوبيات، ديري فهمتي تفرحي وليداتك ولا تجيك شابه، قولوا لنا تحسي روحك قاده وعند روحك. اش قلتي عليها؟ ايا قولوا لي في التعليقات نقرا لكم. الا بغيتو كاش cake design ولا طارطه بعجينه السكر خبروني ونديرها لحبيبتي، ما كاش كاع مشكل.